عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم خرجت باش نتغدى شويه صوالح، راني ماشيه المارشي وبغيت نديكم معايا تشوفوا واش كاين واش ما كاينش، وابخي ندخلوا للدار نديروا خبز تونس. يلا فرجه ممتعه.
هاي راني وصلت للدار. نتمنى تخلوا لي تعليق تحت الفيديو باش نعرف الا يعجبكم هذا النوع من الفيديوهات ولا لا، ولا عندكم شي اقتراحات ولا اسئله تاني خلوا لي تعليق نجاوبكم عليه من بعد ان شاء الله. ويلا نديروا وصفه خبز تونس. قبل ما نبدا الوصفه نمشيو نديروا السيرو، باسكو خاصنا السيرو يكون بارد وهي تكون سخونه. هنايا درت في كاسرول، درت كاس سكر، نزيد 2 كيسان ما، نبدا نحرك حتى يغلي. كي نشوفه يغلي نطفي عليه. المقادير: نحتاج الى كيلة خبز يابس او لا شابليو، نحتاج الى كيلة بيض، كيلة نواه كوكو، نص كيلة سكر، نص كيلة زبدة دائبة، نحتاج الى شوية لوز محمص، قشور ليمون، وحده خمارة الحلوى. نبداو نديرو السكر ونزيدو البيض ونضربوه حتى يولي بيض. نزيد هنايا الزبده، نزيد لا شابليو، نزيد نواه كوكو، نزيد اللوز، ندير زيت دو سيترون، شو الليمون، وحده خمارة الحلوى. وندربهم غاية. نغدا بصينيه نطليها بالزبده. انا هنا درت صينيه الومنيوم. نبدا نسرح فيها.
نخلي الفرن طيب. ها هي بعد ما طابت نقسموها. ونبقى نسقيها بالسيرو. سيرو يكون بارد وهي تكون سخونه. ونزينها شويه لوز. نتمنى الفيديو تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش اذا عجبتكم الفيديو تشتركوا في القناه وتضغطوا على الجرس ليصلكم كل جديد. مع السلامه.